تبارك الله اللعابه ديالنا ديال البطولة حركاس وبالعمري راه قدموا مستوى رائع في الماتش ديال المغرب الصراحة. وانا بحكم انا ودادي عجبني حركاس بزاف، الوقفة ديالو stoppeur واعر. عاد بالعمري تا هو، حنا ما نكونوش انانيين، العمري تا هو دار مستوى واعر، arrière gauche خطير. كنتمناو المزيد من هادشي، يزيدوا في هادشي مزيان ان شاء الله. ظهر به اللاعب بالعمري تبارك الله، مستوى ديال اللعابه محترفين، لعاب خاسر تبارك الله وغادي ديما في التألق، وما جاتوش هذيك الدهشة انه لاعب منتخب مغربي، حيت هو déjà كان لعب مع الركراكي، لعب مع المنتخب وهذه، ودري ان شاء الله غادي في التألق. وتقريبا احسن ظهير حاليا كاين في المغرب هو بالعمري. انا عندي كشخصيا، اسمح لي اي واحد تقبلها ولا ما تقبلهاش، واخا يكون خونا. طالبوا من اللعابه ديال البطولة يطوروا راسهم مزيان باش هما يتكونفوكاو، تكون واحد التنافسيه، ماشي يكونوا يهزوا جوج ولا ثلاثة ولا تكونوا 10 ولا 11 يهزوهم direct. مابقاوش يجيبوا بنادم من اوروبا بحال داكشي، يرجعوا داكشي ديال ايام زمان من البطوله، يهزوا اللعابه ديالنا من البطوله، من الجيش، من les FAR، من القنيطره. ما يبقاوش شي جوج لعابه هما اللي باينين، خاص كلشي يكون في ال fort ديالو. وديما وداد.